ايمان خليف رانا معاك، ايمان خليف les Algériens كامل يحبوك. Bon، المبادرة هذه كانت من أجل إيمان خليف باش تكون إيمان خليف حاضرة معنا لهنا في الساحة وسط ولايتها وسط ناسها. مبادرة جات spontanée، درت une petite vidéo إذا قلت لهم بلي راني جاي لهنا. ما كنتش نستنى كامل في الاستقبال هذا parce que كم الهائل من les messages اللي وصلوني والكم الهائل من الناس اللي كانوا يستناو فيا ما كنتش كامل نتوقعوا. Ça me fait grand plaisir الناس يكونوا يحبوا ايمان خليفة هكذا ويحبوا الفن. فن الشاعر مخدوم من الحوايج هادو باش نعطيو قيمة للشخصيات المهمة عندنا، surtout في la série اللي راني نخدم تاع الشخصيات اللي تستاهل تكون معنا في الشارع الجزائري. ايمان خليف رانا معاك، ايمان خليف الشعب كامل راهو معاك، les Algériens كامل يحبوك، وان شاء الله تجيب لنا الذهب. Malgré ما تجيب لناش الذهب، احنا عندنا فيها الثقة، malgré في اي نتيجة رانا معاها.